سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم poisson à la purée ساهله ماهله، ما تديش الوقت، و la sauce معاها بنه ولا اروع. المهم هنايا جبنا قضبنا البطاطا، قطعناها، نقيناها، غسلناها، نقيناها، عاودنا غسلناها، قطعناها طراف كيما عشوائية كيما تحبوا. درناها في سطل الماء طيب، ودرت معاها شوية زيت وشوية ملح، هذا مكان. تحبوا ديروا معاها ورقات رند ولا كيما تحبوا، واش تحبوا ديروا معاها ديروا، من بعد قلعوه. المهم انا ما درت معاها حتى حاجه، درت الملح والزيت فقط و قطرة زيت مشي بزاف. هنايا واش درت؟ راه كيما راكم تشوفوا هنايا، درتها في النار راهي طيب، الطيب مليح مليح، ومن بعدها نمرسوه نشوفوا دوك من بعدها كي نشوفوا واش نديروا لها. هنايا حباباتي واش درنا؟ هنايا la sauce تاع واش درنا فيها. هنا درت انا شوية تاع اللحم، نقول شوفوا ربع تاع الصدر، ربع ولا اقل من ربع تاع الصدر، درته في الكوكوطه ولا في سوبيره ولا كليك اللي راكم باغي ديروا فيها ديروا فيها. انا غير باش éviter الوقت درت في الكيكوطه. المهم هنا واش درنا؟ درنا حبه بصله قطعناها كيما تحبوا، زوج سنات تاع ثوم، طماطم تاع القوطي، درت معاها شوية زعفران باش نكاسي داك اللون الاحمر، درت معاها les épices، درت الملح، درت فلفل احمر، درت فلفل اسود. المهم هذا هما، درت كمون، هذا واش درت. هذا هما نطحنهم في ال hachoir ومن بعد تشوفوا كيفاش صبحت. هنايا في ال hachoir ديما كي تكون عندكم النواشف كيما هاك باش تحاولوا باش تطحنوهم نيشان la sauce طحين باش ما تبانش البصله، حاولوا انكم تزيدوا عليه شوية ماء باش تطحن لكم. المهم هكا كيما درت انا درك تشوفوا معانا دركا كيفاش راح نديرو. تنسوا شوية تاع قزبر معاهم باش تجي ريحتها تهبل وتجي بنينه وتجي شابه مع اللحم. انا هذاك الصدر ذاك تاع اللحم ماشي صدر، قلنا قل من ربع الصدر، راكم تعرفوا الدجاج راه غالي كلشي، المهم البنه. ثم ودرت هنايا وحده تاع جامبو، تاع جامبو تاع التوابل هذاك. المهم هنايا واش درت؟ ذاك الدجاج اللي درته راح نحاول نفته من بعد في la sauce هذه، قد ما يطيب نفته في la sauce باش تجينا la sauce هذيك باللحم، نكهة باللحم وكاع. المهم هنايا نزيدو شوية تاع ماء، زيدي غير شوية ماشي بزاف هكا باش ينطحن مليح. دوك تشوفوا معايا كيفاش ينطحن، كيفاش خرج معنا. والله خرج تحفة، خرج يهبل. شوفوا هنا كيفاش خرج، ها هذا هو. وهنايا ها هو ال couleur تاعه، شوفوا كيفاش يخرج في الاخرى تاع ال hachoir، ها هنا كيما راكم تشوفوا، هذا هو. هنايا نحطو في la sauce، نحطوه مع اللحم، نديرو الزيت ونقلوه مليح مليح مليح. يعني الماكلة اذا حبيتيها تجيك بنينه لازم تقليها لحتى يخرج الزيت. كي تشوفوا الزيت طلع عرفوا باللي الماكلة والله تخرج لكم بنينه. هذه تدبيره عن تجربه، يعني عن تجربه. يعني تشوفوا كي الماكلة اذا حبيتيها تجيك بنينه تتقلي تقلي تقلي مليح لحتى تجيك، تقلي تقلي مليح لحتى تجيك تهبل، تجيك بنينه بنينه بنينه. المهم تجيك الماكلة بنينه من بعد، حتى ولو ما درتيش فيها اللحم كي تقليها تجيك بنينه. شوفوا هنا كيما راكم تشوفوا معايا، ها هو هنا la sauce مع الفتيته تاع اللحم. هنا لقيت رقبة مزروطه في الفريجيدير درتها معاهم، قلت خلي باش تجي بنينه. راكم تشوفوا تعرفوا الرقابي كلشي جوج بنين والجنحه. المهم هنايا درتها وهنا شوية تاع داك شوية تاع الصدر درته، من بعدها نفته كي يطيب نفته مليح مليح مع la sauce في la sauce. المهم هذه هي، نزيد معاها دركا الزيت هنايا ونخليها تقلب كما قلت لكم من قبل، تتقلى حتى يخرج الزيت تاعها. دوك من بعدها نعاد لكم كيفاش تجيكم تهبل تهبل تهبل. المهم دوك تشوفوا. كيما تشوفوا كيفاش تقلت، ها هي كامله كيفاش تقلت. شويه تاع ماء وما تكثروش الماء على خاطرش هي غير la sauce، جايه غير la sauce خفيفه، ما تكثروش الماء. هنايا تقريبا الدجاج في ساعه يطيب، ما يديش وقت. من بعدها هنايا دوك نديروه المره قداش قال قداه درت الماء، يعني ما درت غير قد ما غطى اللحم، هذا ما كان. ونخلوها طيب حتى يطيب اللحم. كي يطيب اللحم وتولي خاثره ثم نحبسوا عليها ونطفوا عليها، ومن بعدها تشوفوها في التالي كيفاش تولي. شوفوا هنايا دركا كيما راني نقول لكم، هنايا جيبوا هذه وتقعدوا تمرسوا تمرسوا تمرسوا. هنا اللي عنده mixeur bras هذاك يقدر يطحنها بها، تجي مليحه خير من هكا. احنا من ما عندناش كيما قال لك واحد كلامها، الله غالب، ان شاء الله ربي على ربي ويوصلنا ونشوفوا حيد. المهم تمرسي بهذه، هذه تمرسي تمرسي تمرسي، خرجي الغدايد كيما راني نقول لكم. نكملوا نمرسو حتى تولي lisse، تقريبا تولي lisse، ومن بعدها نزيدو فيها اضافات. هنايا كل راها فوق النار. عندكم تحرقوا حالكم. هذه هي كيما هاك، كملوها. من بعدها هنايا شدرنا، وهنا كيما راكم تشوفوا راه شادرنا معاها. هنا رجعناها للنار، النار تكون هاديه، ما تكونش قاويه وما تكونش متوسطه، تكون هادئه. هنايا واش درنا؟ درت معاها شويه تاع حليب، قيس فنجان تاع حليب شوي برك باش تعطي بنه مليحه تاع la purée. ودرت معاها fromage. fromage هنايا انا كان عندي غير تاع البيتزا ربيته فيها، هذا مكان. وخرجت ما شاء الله. دوك من بعدها تشوفوا القوام تاعها كي جا داير. هنايا واش ديروا نتوما اللي عندكم اي فرماج بي تاع المثلثات تاع اي فرماج تحبوا. هنايا كملوها وديروها فوق النار طيب. شوفوا هنايا كيفاش ولات. هنايا كاين هذه هي السر اللي قلت لكم عليه، هذا هو السر تاع la purée باش تجي كيما تاع المحلات وتجي كيما تجي تهبل، تجي lisse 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 لي ما تقعدش في هذيك الحبيبات. هو جيبي ال batteur ونبداو نخدمو فيها كيما هكا بال batteur، تخلطي بال batteur، تخلطي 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 لحتى ترجع lisse. وهذا هو السر اللي يخلي تجي la purée جديدة وتدبيرة مليحة. شوفوا هنا كيفاش ولات بعد ما رجعتها في النار، ذابت هذيك ذاك الفرماج. وشوف كي ولا، شوفوا كيفاش رجعت، راكم تشوفوا قدامكم. حاجة ما نخدمهاش زعما باش زعما من مهم حاجة نخدمها على من القلب، والله من القلب، ونعت لكم في حوايج من قلب، موش يعني ما صلحت ليش هي صاي نديرها وما خرجت ليش. انا ديما ندير la purée كيما هكا بال batteur وتخرج لي مليحه. ها هي لكم la sauce، وشوفوا كيفاش خرجت، شوفوا الخثوريه تاعها. هنا اللي عندهم وتحسي بالطوماطيس تجيك حامضه، كيما تجيبيها بعد فرغيها في باطه واحده اخرى. وواش ديري؟ ديري معاها مغرف سكر، مغرف صغيره تاع قهوه سكر، وخلطي خلطي وديري فوقها الزيت، ثم تقعد لك تخلط ثم وما تجيكش حامضه. السكر هو دواء تاع طماطم مصبره. كيما راكم تشوفوا هنايا هي خرجت la purée معانا. هنايا الاخر تزواق وكل شيء اختياري التقديم تاعكم. انا حكمت فرشيطه درتها في la sauce وبديت نزوق بيها كيما كذاك فوق la purée، وحطيت la sauce في الوسط مع اللحم فت. تشوفوا كيما راكم تشوفوا شويه معدنوس من الفوق تجي تخرج روعه. درت رافقتها بالروز السلطه macédoine، تما خلطها تصفى ما عليش. اللي راه باغي الوصفه تاع الروز يكتبوا لنا في التعليقات، واقتصاديه وسهله تاع الزواوله كما يقولوا، حنا مش تاع المرفحين. المهم كيما راكم تحبوا، هاي la sauce شوف كيفاش خرجت، يعني خاطر الله يبارك. ونتمنى لكم. كما قلت لكم نتمنى لكم كل الخير، تمناو الخير تلقاو الخير. هذه حاجة نوصيكم عليها. هنا واش نقول لكم، نقول لكم تبقاو على خير في فيديو اخر. واللي باغي كيفاش تخدموا سلطة اقتصادية على حساب الزوالي، يكتبوا لي في التعليقات. وهنايا ما تنسوش باللي ال partage، وما تنسوش الدعم اختكم. مع السلامة وفي امان الله، والحمد لله على كل حال. ديما حمدوا ربي وشكروه.